ورحمة. الو الو. تمامي. ها ماما. ها حياتي. ها حياتي. ها عمري، شلونك حبيبي؟ هلا قلبي، هلا عمري. شلونك؟ مشتاقة لك ماما. مامي. ها. لا تبكين ولا تنقهرين، عادي حبيبي. ماما انت حسيتي اللي انا حسيته، انت افتهمتي علي انا شنو قصدي؟ بس انا هذا اللي قهرني بس. اي ادري فهمت حبيبي. عرفتي شلون؟ دا اقول لهم يعني، دا اقول لهم يعني اني وصلت ال final، okay، وفرحانه ويوميه هيك اقعد بيني وبين نفسي انه يا ربي الحمد لله وصلت، يومية يومية، بس هيك يعني ما اعرف، قلت يا ربي كملها على خير، يا ربي كملها على خير، يا ربي كملها، عرفت؟ راح يعني حسيت انه راح يصير شيء يزعلني. على خير ان شاء الله، لا تخافين ماما ولا تنقهرين. انا بس هذا اللي قهرني، ولا عادي يعني؟ عادي يعني عادي، بالعكس انت تحبيها يعني، مو شيء ثاني. اكيد اكيد، لا لا اكيد طبعا. فنانة وهي فنانة، عادي حبيبي. اكيد يا حبيبتي. ايه. ماما. يوم كامل بيفصلنا عن السهرة الموعودة، نصيف من سوريا، محمد رمضان من الأردن، ورحمة من العراق. بكرة الجمعة منقول مبروك لواحد منهم. bye bye. سرقك ما رجاك، أحبسك ما طلعك من قلبي ولا اخطف لك نظراتك، ضحكاتك، حركاتك، علقهم في درجتي، نايمون عكفتي، تحلمون بدفوتي اللحظة.